رسالة نوجهها لأسود الرافدين منتخبنا الوطني بعد الفوز الكبير على المنتخب اليمني، فنقول لهم لازم هاي البطولة تكون عراقية، وهذا طلب من الجمهور العراقي وفرحوه وأكيد يستاهل والله. فأقول فازوا منتخبنا وفرحوا القلوب ووحدوه الشعب وتغيرت النظرة وطيبوها الجروح كانت بكل بيت، عندنا ابطال ابد ما بيهم القصرة، عراقي من الرصاص مبلل وما خاف، ويركض ما يبطل لو الف مطرة، غلبتوها اليمن والامل بيكم عود، رايتنا تظل خلوها منتصرة، وصعدوا على النهائي الطلب من جمهور، وكون الكاس ابد لا يعبر البصرة، كون الكاس ابد لا يعبر.